هادي حنا درنا غير ان بتي رابيل. دونك دابا غنمشيو لواحد البارتي ولا واحد لاكس لي مهم بزاف اللي هو لا غولاسيون entre le gramme et l'unité de masse atomique. دونك حنايا حنا في هاد الكور كنخدمو في ليشيل ميكروسكوبيك، يعني كنخدمو في واحد ليشيل اللي صغير بزاف. دونك حنايا ميمكنش ليا نعبر اصغر حاجه في لا ماتيير نعبرها بالكيلوغرام، ما يمكنش. الا لاحظنا غير لا ماس ديال البروتون شوف شحال كتساوي بالكيلوغرام. دونك راه هي واحد الحاجه اللي صغيره بزاف. دونك داكشي علاش ملي درنا واحد ليكسبيريونس وعبرنا لا ماس ديال الكربون 12 شنو لقينا كتساوي. دونك لا ماس عبرنا لا ماس ديال الكربون 12 وشنو لقينا كتساوي واحد unité de masse atomique كتساوي لا ماس ديال الكربون 12 على ا ديالو على 12. دونك هاد لا ماس ديال الكربون 12 باغ اكسبيريونس وملي قلبنا لقيناها كتساوي هي 12 على ان ا. دونك هادشي كامل على 12. دونك ملي جينا نشوفو 12 على ان ا دونك في واحد على 12. دونك هادشي المات كنعرفوه سامبليفي 12 باغ 12 بقات لينا واحد unité de masse atomique كتساوي واحد على ان ا. دونك ديجا هادي عندي بالغرام، دونك تبقى لي واحد على ان ا غرام. دونك هذه هي لا غولاسيون، ما بين l'unité de masse atomique وما بين لو غرام. دونك حنا غنديرو واحد لابليكاسيون على هذا، وحده من هادو ناخدو ام بي لا ماس ديال البروتون غنديرو عليها ابليكاسيون. دونك غنديرو اكزومبل. دونك غادي نحولو ام بي en unité de masse atomique. دونك حنا ديجا كنعرفو ان واحد، دونك حنا يلا عرفنا دابا ها هي. دونك واحد unité de masse atomique راه ديجا كتعطيني واحد على ان ا غرام. دونك شحال ام بي شحال كتساوي ليا بالونيتي دو ماس اتوميك، يعني شحال 1.6 10 أس ناقص 27 كيلوغرام شحال كتعطيني في ليشيل ديال لونيتي دو ماس اتوميك، هذه ليشيل لي ميكروسكوبيك. دونك شي حاجه اللي صعيبه. دونك هذه هي واحد على ان ا هي 6.06 10 بويسونس 23 غرام. دونك ساهله، نضربو هذا في هذا ونقسمو على هذا، مي غادي نردو البال بلي عندي هادي بالكيلوغرام دونك غنرجعها بالغرام. دونك هادي الا رجعتها للغرام بغيت نرجعها للغرام خصني نضربها في 10 أس 3. دونك غتساوي ليا هي 1.67 10 بويسونس موان 24 غرام. دونك غنضرب دابا هذا في هذا ونقسمو على هذا. ام بي شنو غتساوي هي؟ دونك هذا في هذا هي 1.67 10 بويسونس موان 24. دونك ديفيزي على هذا ديفيزي على واحد على دونك فاش ديفيزي sur واحد على 6.6606 10 بويسونس 23. دونك هذا في الانفيرس ديال هذا
دونك شنو يعطيني؟ دونك 1,66 puissance moins 24 فاش fois 6,06 10 puissance 23. هنايا ديجا كاين واحد الفوض هنا، دونك غادي نديرو ليها 1,6724 10 puissance moins 24. دونك ديفيزي على هاد لو نومبر اللي حسبناه، نحسبوه غنلقاو يساوي 1,66 10 puissance moins 24. دونك سي جو سامبليفي هذا مع هذا، دونك كتبقى ليا هي دونك 1,67 divisé par 1,66 دونك كتعطيني هي 1,06 ولا 7 unité de masse atomique. Donc MP égale 1,007 unité de masse atomique. Voilà. Donc d'abord نمشيو من بعد ندير l'application. دونك الى جبنا حسنا حتى ام ان حتى هي كتساوي ام ان حتى هي كتساوي 1,00 حيت كتكون واحد لا ديفيرونس من راه الفاصله يعني من ورا السبعة. دونك unité de masse atomique هما تقريبا راه كيتساوي. دونك دابا غادي نمشيو لا ماس ام اكس دان اتوم اكس ا زد. دونك نمشيو لا غولاسيون ان ام اكس ديال واحد لاطوم كالكونك شنو غيساوي؟ غيساوي هو زد في لا ماس ديال البروتون بلس ا موان زد في لا ماس ا موان زد في لا ماس ديال النيوترون بلس زد في لا ماس ديال لي زيليكترون. دونك حنايا غادي نيغليجيو لا ماس ديال لي زيليكترون حيت هي صغيره. دونك ديجا عندنا لا ام بي راه كبر بزاف من لا ماس ديال لي زيليكترون، دونك داكشي علاش اللي غادي يدفعنا نيغليجيوها. دونك تبقى ليا ام اكس شنو كتساوي؟ هي زد في ام بي بلس ا موان زد لا ماس ديال النيوترون. ومن هادشي دونك الا لاحظنا هنايا راه هما كيتساويو. دونك اي عندي ام بي كتساوي ام ان كتساوي تقريبا واحد unité de masse atomique. دونك داكشي علاش غادي تلقى لي ان ام اكس هي زد بلس ا موان زد شي كامل في واحد unité de masse atomique. دونك غتمشي لي هاد زد مع هاد زد حيت ديجا عندي غير لا صوم. دونك كتبقى لي لا ماس ام اكس كتساوي ا unité de masse atomique. وهذه حتى هي مهمة بزاف، حيت ملي كيقول لك عطيني لا ماس ديال واحد لاطوم ما تبقاش تمشي تحسب ليه ودير ليه هادشي، لا كتعطيه ا حيت هو ديجا كيكون عاطيك ا و كتعطيه unité de masse atomique. دونك ما كنحسبو لا بكيلوغرام لا بغرام لا حتى شي حاجه. امتى كنحسبو بالغرام او بالغرام باغ مول؟ ملي كيقول لي عطيني لا ماس مولير. ملي كيقول لي عطيني لا ماس ام اكس كنعطيه ا unité de masse atomique. ملي كنبغي ندير ترانسفورماسيون من لونيتي دو ماس اتوميك لغرام كنخدم بهاد لا غوراسيون. ياك شي حاجه لا صعيبه حتى لدابا. دونك دابا غنمشيو لا ماس مولير. لا ماس مولير بطبيعة الحال لا ماس مولير كونت ام ندير واحد لاطوم اكس كالكونك راه هي ا غرام باغ مول. دونك حتى هي بلا ما نحفيو راسنا معاها حتى هي باينه وما غاديش يقول لك ديمونطري ليا عليها. دونك لا ماس مولير
راه هي A غرام باغ مول. لا ماس هادي هي A unité de masse atomique. لا ماس مولير هي A غرام باغ مول. دونك فوالا. دونك دابا نمشيو ريكابيتولاسيون داكشي اللي عرفنا ديجا. ولكن قبل غنمشيو لا ماس موين. La masse moyenne est définie بلا relation suivante. دونك حيت هادشي قريناه دونك ديجا كنعرفو حنا خاصنا غير واحد البتيت ريكابيتولاسيون داكشي اللي كنعرفو. دونك لا ماس موين كون ام اشنو كتساوي لا سوم ديال من ا في لا ماس مولير اي ديفيزي بار سون. غاف ما والو ام كنعرفوها هي لا ماس مولير وهي بالغرام باغ مول. باش نتفاهم هادي حتى هي بالغرام باغ مول وهادي راه هي لا ماس مولير موين. وبقات لي هاد هاد هي لابوندونس كتسمى لابوندونس غولاتيف. دونك كتسمى لابوندونس غولاتيف. باش نشرحو مزيان لابوندونس غولاتيف الا لاحظنا نرجعو ليكزومبل اللي كنا درنا فيها. هاد ليكزومبل ديال الاكسجين الا خدينا شاك اكسجين فهادو عنده واحد لابوندونس غولاتيف يعني عنده واحد البورسونتاج كيدل على ليكزيستونس ديالو في الطبيعه. شحال مثلا نقدر نلقى هذا مثلا باغ اكزومبل نلقى فيه 60 وهذا 15% وهذا 15%. دونك هذا هو اللي كاين بزاف هو اللي كنلقاو بزاف في الطبيعه. باغ كونطخ هادو كيف كنقولوا غاغ يعني ما كاينينش بزاف صعيب نلقاوهم. دونك هذا هو لابوندونس هادو هما لي زابوندونس. دونك ملي في هاد الغولاسيون ديال لا ماس مولير موين يا اما كيعطيوني هذا وهذا كنعرفو انا من لاطوم وكنجبد هذا دونك هذه سهله كنطبق العلاقه، اولا كيعطيني هذه وكيولي يجبد لي هذه. دونك ملي يعطيني هذا وهذا كنطبق هذه عادي. ملي كنبغي هذه كنخدم بالسيستم حيت ديجا هو كيعطيك يا اما دو زابوندونس ولا ثلاثه تقلب عليهم. هو اصلا دوك لي 3 زابوندونس لا سوم ديالهم راه كتساوي 100. دونك وكنحل السيستم عادي. دونك هادي غادي نديروها في التالي ان شاء الله. دونك راه شي حاجه اللي بسيطه بزاف. دونك تحطت في ليكزام دونك راه كنقولوا راه تريكول ولا هوجه دونك كتكون ساهله. دابا نمشيو للانرجي د ليزون. l'énergie de liaison est définie par la relation d'Einstein. On a delta E يتساوي delta M fois C au carré. Là بغيت l'énergie de liaison par nucléon دونك راه هي ديك كسي اللي كنا كنقولوا لها في الباك. دونك راه هي دلتا او مقسومه على ا. دونك دابا هذا هما الحوايج اللي غادي نحتاجو في كوم ان باز دو كور. دونك جيسبر انهم يكونوا مفهومين. دونك في الشابيتر الجاي ولا في الفيديو الجاي غادي نخدموا على الموديل بلوتو الموديل دو رودرفورد وغادي نشوفوا لي زافونتاج و لي زانكونفينيو ديالو. دونك
غادي نخدم الموديل ديال رودرفورد بوحدو، من بعد غادي نخدم الموديل ديال بور حتى هو بوحدو، و ابخي غادي نديرو واحد الكومباريزون بيناتهم. دونك فوالا، دونك جيسبر ان الانتروداكسيون ولا الشابيتر 1 يكون مفهوم، و dans le prochain vidéo, Inch'Allah. Bonne chance.